صاحبه رضا محمد عبد اللطيف. الأول رضا عبد اللطيف في الأوضة دي كنت قابلته في السفر، مشاكل بينه وبينه مادية، بس خلص منها اتخلص عليه، قلت له سيبه رجع ثانية واحدة. استقبلته في الشقة بتاعته وكان في مشاكل بينه وبينه مادية، بس خلص منها اتخلص عليه وحطيته في مكرونة انسجام السن وكل مات وكان في شنطة سفر في الشقة، كان في شنطة سفر وحطيته في مكرونة انسجام السن وكل ومات وكان في شنطة سفر في الشقة، حطيته فيها وبعد كده لفيته بمشمع وولاية ولفيته في مشمع وولاية، بعد كده حطيته في الشنطة وربطته بحبل والشنطة من بره حطيت فيها ملاية. الشقة اللي هي فيها حاليا دلوقتي حطيت جنب الشنطة على جنب، رحت جبت فوانية قلت له كسروا هنا عشان السقف بايظ والسرداب قال لي هنا راح حفروا كسروا هنا عشان السقف بايظ والسرداب قال لي هنا راح حفروا في الأوضة دي بعمق متر و80 سنتي وعرض متر ونص وفحته بالفعل كفايه وانا قلت لهم بس كفايه وفتحت الشنطه ودلقت الشنطه ودلقت القتيل جوه الحفره وشلت الملايه 80 سنتي وعرض متر ونص وفتحته بالفعل قلت لهم بس كفايه وفتحت الشنطه ودلقت الشنطه وشلت الشنطه الملايه نزل واقف بطوله واقف على راسه وبعد كده التراب القديم والكسر رميته عليه دلقته عليه وبعد كده دلقت الردمه القديم عليه. التراب القديم والكسر رميته عليه دلقته عليه وبعد كده فتره السيراميك جه خلى الشقه كلها وبعد كده جه بتاع سيراميك وعمل الشقه. ده بالنسبه لفاطمه قال ان ده بالنسبه لرضا. بالنسبه لفاطمه بعد كده فتره السيراميك جه خلى الشقه كلها سيراميك. ده بالنسبه لفاطمه كان في مشاكل بيني وبينها اسريه وكان في مشاكل ماديه وهي كانت تعبانه وهي كانت تعبانه نفسيا نفسيا. بعد كده فتره السيراميك جه خلى الشقه كلها سيراميك. ده بالنسبه لفاطمه كان في مشاكل بيني وبينها اسريه وكان في مشاكل ماديه وهي كانت تعبانه نفسيا وكان على طول بتوبخ فيا في اليوم ده حصل مشاكل بيني وبينها. اليوم ده مشادة ده بالنسبه لفاطمه كان في مشاكل بيني وبينها اسريه وكان في مشاكل ماديه وهي كانت تعبانه نفسيا وكان على طول بتوبخ فيا في اليوم ده حصل مشاكل بيني وبينها. اليوم ده حصل مشاكل بيني وبينها وبزقها واشار بيده اليمنى جامده خبطت في راسها فالدم نزل خبطت
اصاب ده زقه جامده خبطت والإصابة خفية. في اليوم ده حصل مشاكل بيني وبينها، زقها زقة جامدة خبطت في راسها. دم ديزل اللي وقعت والدم نزل لقيتها وقعت ولقيتها وقعت واشار بيدي. ببص فيها لقيتها ما بتتحركش، وبصيت فيها لقيتها ما بتتحركش. قلت ماتت سيلف، لقيتها ماتت سيلف في سيلف. وقعت. ببص فيها لقيتها ما بتتحركش، قلت ماتت سيلف. سيلف الباب بتاعي، في سيلف الباب الالموتاج. السيلف كان في سيلف الموتاج، حطها في دم جامده ووقعت. لانها ضربت خبطت في خبطه جامده في سيلف الالموتاج. ما حطيتش منطق وما حطيتش منطق. رحت جبت الثلاجه، وجبت الثلاجه فضيتها من الارفف بتاعتها، فضيتها من الارفف بتاعتها. وكانت هي في مرايه، هي في مرايه وكانت هي في مرايه. جبت مرايه لفيتها من المرايه، لفيت عليها المرايه ولفيت عليها المرايه وشلتها وحطيتها في الثلاجه، وشلتها وحطيتها في الثلاجه بطولها. بطولها. وقفلت الثلاجه بقطعت حبل غسيل، وقفلت الثلاجه وربطتها بحبل الغسيل. ربطت حبل الغسيل، وبعد كده رحت لفيت الملايات قديمه حواليها، ولفيتها بملايات قديمه حواليها. وبعد كده مسحت، كان في اثار دم مسحتها. كان في اثار دم مسحتها. جبت عربيه نص نقل، ورحت جبت عربيه نص نقل. وجبت نفرين ونفرين. معايا الثلاجه، وشالوا معايا الثلاجه حطها في اسانسير. وحطيناها في الاسانسير. حطيناها طبعا بنص نقل، وجيت الشقه هنا وحطيناها في العربيه النص نقل، وجبتها على الشقه اللي هو الشقة هنا اللي انا موجود فيها. فتحت الأوضة ديت، وفتحت الاوضه وتوجه الى غرفه اخرى في ذات الشقه التي يتم فيها التصوير. والثلاجه ده كانت داخل غرفه ثانيه لا قبليها. ايوه ثانيه واحده. الثلاجة جبتها في الأوضة الثانية، ركنتها، شلت مرايات، شغلت الثلاجة، وبعد كده رحت جبت الفوارية، قلت لهم كسروا هنا، كسروا بعمق متر، بعمق متر بعمق متر 80، بعمق متر و80 في عرض متر، في عرض متر. وبعد ما حفروا وخلصوا مشوا هما، وبعد ما حفروا ومشيوا هما، أنا زقيت الثلاجة، حفرت انا الثلاجة، زقيت الثلاجه. كده صعدت لوحدها، اتلصقت تحت الثلاجه ده، اتلصقت لوحدها رجعتها. كسروا بعمق متر، بعمق متر 80 في عرض متر، وبعد ما حفروا وخلصوا مشوا هما، انا زقيت الثلاجه، حفرت الثلاجه، كده صعدت لوحدها، رحت ردمت. لقيتها سقطت لوحدها في الحفره. رحت ردمت. اسمنت برضه، ردمت وعملتها بالاسمنت السيراميك، وبعد كده جبت وسيراميك. بتاع السيراميك، جبت متر ونص بتاع السيراميك جبت متر ونص سيراميك وعملت الحفر. السيراميك بحيث ايه؟ بقى كله زي بعضيه، بحيث ان يكون السيراميك زي بعض. وتحدث احد الاشخاص اليه في هذه الحاله. رضا انت دفنت ايه؟ طلب منه ايه؟ انت دفنت رضا فين بالظبط؟ وساله عن مكان وبعد كده دفن رضا. جبت متر ونص سيراميك جديد، راح عمل السيراميك بحيث ايه؟ بقى كله زي بعضيه. تمام يا استاذ زكي، انت ورضا دفنت في انهي حته في الأوضة؟ هنا في الجزء ده مش عاوز هنا طلب منه هنا الارشاد عن مكان دفن رضا تحديدا، فاشار الى المكان
ماشي إليه في الغرفة الأخرى. تحت السرير شوية. تحت السرير شوية. تحت السرير بشوية. كان لابس ايه؟ كان لابس تيشيرت وشورت. وكان لابس تيشيرت وشورت. فاكر الوانهم ايه؟ لا كان في القلم أبيض واللي تحت كان أحياء. كان التيشيرت ايه؟ أبيض. وكان التيشيرت أبيض تحت غامق. وتحت غامق. أسامة حضرت فين بالظبط؟ حط هنا ملون. هو كده راح الغرفة الثانية. استناني بقى اللي ظهر. طبعا أنا ما أعرفش مين. واللي تحت كان أحياء. وظهر أسامة حضرت فين بالظبط؟ من سأله عن مكان فاطمة مش كده؟ تمام عليك. عن مكان دفن فاطمة تحديدا حط هنا ملون. فأشار إلى المكان منحنيا إلى المكان تحديدا. وكانت ايه الهدوم اللي هي لابساها؟ جلالة بنتي بيضاء وفيها وبدا أن المحقق يسأله ويجيب عن أسئلته بخصوص دفن الجثتين داخل الشقة التي قام بدفنهما فيه. وكانت لابسه الهوا ولا لا؟ طبعا الإسلام. يعني الهوا مدفون معاه. احنا وصلنا للدقيقة كام؟ هو كانت هي دلوقتي 5 و 11 سنة. 5 11 دلوقتي يعني لسه بقى قد ايه؟ لسه كتير. 30 دقيقة. طيب ممكن نسرع شوية؟ احنا وصلنا بس نذكر بس الدقيقة 5 دلوقتي. الدقيقة 5 صح؟ 25 سنة. طيب. المحكمة توجهت إلى المتهم بسؤالها: هل أنت هذا الشخص؟ أنا شخص بس مبهر. مجبر. فأجاب بأنه هو ذات الشخص الذي يتحدث ويشير على الأماكن داخل الشقة، ولكنه كان مجبرا. ماشي. أنا لو جريت ساعتك هنفقد الصوت بس. ماشي ماشي. وفي الدقيقة كم بقى؟ 35. 5 دقايق و30 ثانية. وفي الدقيقة 35 ثانية ظهر بالفيديو حطيت الألف من المادة وبعدين كان في حسابات بيني وبينه ما كان في حسابات أعترض عليها فدخلت جبت ومضى في شرح ظروف قتله، وضع السم في آل المطلوب. تمام ساعتك. هو بيذكر هو عمل شغل هنا عشان يذكر الأحاديث. جبت حديدة ضربت عليها وكيفية ضرب بواسطة حديدة. في الرأس كده.
بينهما جبت نصائح، جبت حاجات. ظل يتحدثان عنها، ودخل فأحضر حديدة ضربت عليها براسه من ورا وضربته على راسه من ورا ضربتين. ضربتين. لقيت ميه والدم مفهومه. لقيت الدم نازل. دخلت جوه جبت الملايه وجبت مشمع وجبت ملاية ومشمع وقطعت منه ولفيت ايه؟ قطعت منه. راسه. بعد كده لفيته بالمشمع لفيته. وكان في شنطه صفا كده جوه وحطيته في الشنطة. ماشي بس وشلته حطيته جوه الشنطه، قفلت الشنطه، جبت ورقه قديمه لفيته عليها بالملايه ربطتها جامد، وبعدين نزلت جبت عربيه نص نقل، قلت للراجل في شنطه كبيره معايا فيها واستكمل مخلفات عاوز تشيلها معايا وتنزل 20 ما حدث منه حتى قيامه دخلت الشنطه ونقله هي خطوه إلى الشقة وحفره الحفرة ودفنه فيها. في الحفره، بعد كده قدمت عليها، وبعد كده جبت اسمنت ورمله سويت ثم ردم الحفرة، وبعدين جبت بتاع السيراميك سوى الشقه كلها سيراميك من جديد. وإعادة تسويتها بالسيراميك. ده بداية التمثيل. وده اللي يمثل دوره ده. الشنطه طلعت مكسره في الحفره، بعد كده قدمت عليها، وبعد كده جبت اسمنت ورمله سويت الاسمنت والرمله وذكر أنه يقوم بتمثيل كيفية ذلك التعب. اللي هو يقابلني الصبح وخد السفر، هو كان في الشقه وانا جيت على الظهر وأنه ودخل الصبح هنا، وكان في كرسي هنا وكرسي هنا، هو الاكل مكانه دخلت جوه، كان في مشمع، كان في ملايه، كان في مشمع وفي ملايه، كان في دلوقتي في مقص، قطعت بالمقص المشمع وشرح وكان كنا قاعدين سوا في الصاله بنتكلم في امور الماديات، وبعدين ضربتها فيها جامد ونزلت على الارض. ماشي. المساك بتاعه جوه الشباب. ثم بدأ في الصورة تمثيل كيفية القيام بقتل زوجات فاطمة. وظهر شخص يمثل المجني عليها وكيفية مش معايا مسكتها رقبتها في المكان مش موجود دلوقتي، هو مقطع ضربتين جامدين في الحرب. جبت الكلية ومنها كملت عليها وقعدت انظف فيها، بعد كده دخلت جبت البداية وجبت الثلاجة زي الثلاجة حتى صار أفضل فضيت الكف اللي جواه، وبعد كده وقد فرقت وهي الحياة. الملاية قافلها في صاروخ خاف ونزع. أنا جاي هنا عشان خاطر أدل لكم على أول كلمة فهمتها اللي هي تبدأ أنا جاي هنا عشان خاطر أدل لكم على أول كلمة فهمتها اللي هي تبدأ إن فات فيه مسكين قبل كده، زوجتي فاطمة زكريا ومسلم صاحبي أحمد وزيف. وأول كلمة فهمتها كانت معاها اسمها نجيب، دي خطيبتي خطيبية، لكن نجيب غير من أختها. ثم توجه إلى باب شقة أخرى. هي شغال فيا وهي من أهلها، وهي من أهلها، لأنها هي شغال فيا وهي من أهلها. هربت.
كمل. وقعدت الشقه العربيه كذا مره وكذا مره في الشقه العربيه، وعاوز امسكها عشان خاطر اسلمها لها عشان ما يعرفش هي منها. في يوم من الايام وصلوا ليا اثنين قالوا لي تعالى انت عايز تستلم البيت، عايز تستلم البيت ديت، رحت استلمها. اول ما عرفت نصيبها لا هي تاني مره قالت لي عاوزنا اجي معاك تشتري شقه في بيتي. قلت لها ما عنديش شقه، ما عنديش امكانيات تشتري شقه في بيتي او اعمل شقه في بيتي. عندي شقه اعرفها جبتها في الشقه هنا، وحاولت اقفل عليها وهي حست ان انا هاخد بيها وهسيبها ترجع لها. المهم ما قفلت من جوه وقلت للشباك لقيتها هتصور. اول ما تصور كانت تقريبا زي السلسله بتاعها مش هحطها جوه، وجوه لقيت نفسي خدتها. المهم ما قفلت من جوه وقلت للشباك لقيتها هتصور. اول ما تصور كانت تقريبا زي السلسله بتاعها مش هحطها جوه، وجوه لقيت نفسي خدتها. بالنسبه لي في بالي واحفر حفره واحطها فيه. جبت اثنين حفروا الحفره ونزلتها فيها. حطيت اسمنت ورمله كده حولت الشقه كلها سيراميك. وعملت الشقه كلها سيراميك. انا هنا قدام الشقه اللي هتبدا فيها اول فتيله، وقدام الشقه اللي كنت فيها زوجتي فاطمه زكريا. الشباك على طول تحت الشباك على طول. احفروا هنا تحت هنا بعمق 2 متر هتلاقوا ايه الجثه. حفرت فيها ودخلت فيها الجثه. الشباك على طول تحت الشباك على طول هتلاقوا ايه الجثه. احفروا هنا عمق 2 متر هتلاقوا الجثه. حفرت بعد ما حفرت الحفره هنا كانت زي الثلاجه، حطها في الثلاجه، نزلتها من الثلاجه على ايه؟ على الحفره، وبرضه ايه دفنت وحطيت اسمنت وبعد كده هحط الحفره دي. كانت التيشيرت. ووصف الملابس التي كانت ترتديها. انا تيشيرت وبنطلون وغطاء راس. البنطلون فاتح احمر او بينك، وكان البنطلون احمر او بينك. التيشيرت في النوع ده. تيشيرت لونه ابيض. لابسه اي مشغولات؟ اكسسوار بناتي. كانت لابسه اكسسوارات بناتي. خلاص كده وحاجات بناتي، اكسسوار بناتي. الخلاف بينكم بدأ ازاي؟ الخلاف بينكم كان بدأ ازاي؟ المحافظ كان ازاي؟ بعدين تواصل باختها وهي كانت بتغير اختها. كان في دماغي ان انا اختها هي مش اختها. هو شرح اختها خلاص. اسباب خلاصه منها، وذلك بسبب غيرتها من شق القتل. بعد الشعبيه قالت انها لازم والدتها ان هي حامل مني. وانها ذكرت لوالدتها انها حامل منه. بنتها انت مش مصدقك، طفل قاعد بره اسبوع وبعد تتصل بينا وتوري لنا افلام وحواديت في التليفون. المهم جت في يوم من الايام واحد اتصل بيا قال لي البنت دي لو عاوز تنقذها تعالى خدها عشان هي تضيع. رحت الجيزه في شارع العقاري عند قهوه، قابلتها هي واثنين شباب. المهم ايه قاعدين سوا بنتكلم وبنشرب مشروبات، لقيت اوضه اتصل باهلها عشان يجي ياخدوها. هي حست ان في مني غدر، لقيتها ايه خدت بعضها ومشيت. تركتها ازاي على مرت الايام بتقول لي عاوزني اتكلم والدي. قلت له عايز لي شوفي شقه في مدينتي، اذا اصحابي جابوا شقه في مدينتي وقعدت فيها وسبتي. قلت لها هي ما فيش ماشي كده، وممكن في شقه انا واخدها في اول فيصل، انا ايه ممكن امشي ادخل الشباك واتكلم عن فيها. قلت له جوه يقرب 3 دقايق 5 دقايق. اللحظه دي او هديت دي فريزر ما العفره وش ده بعد كده حفرتها ممكن وحطيت فيها جلاتين، بعد كده غلبت عليها، بعد كده حطيت السيراميك عليها.
الباقي لا، ما فيش امكانيات، ما فيش شقه. ثم أخذت الشقة قعدت أتكلم معاها موضوع إن هي دي الشقة دي الشقة مش كده، الشقة فاضية خالص، هي لقيتها قلقانة بص فاتحة لقيتها جريت ورايا، لقيتها بتسألني ورايا قلت لي تعمل إيه؟ قلت لها مفيش، لقيتها بتسألها بقها خدتها بقها دلوقتي شرح كيفية والله تخلص صوت وأنا جاي بقها دخلت جوه قيامة بحكم خليتها بسرعة لغاية 3 دقايق كده، قعدت 3 دقايق 5 دقايق، أول ما حسيت إن هي خلاص مني ووقعت بسرعة تطلع مني وحسيت إن هي خلاص ماتت. وأنه لم يتوقع إلا كلنا هابط. قعدت أفكر أعمل إيه؟ اشتغل عشان معايا الفريزر، كانت اوضه انا فتحتها سامي اللي فتحتها في الفيشه، جبت 2 رمايه شرح تفصيلا صح واسنان، جبته وطولت كيفية واحد يشتغل في ذلك الفرق ده، وبعد كده وكيفية دخلنا ايه، خدت بعض ورحت اسكندريه مواراة صاحبي مواراة عثمان المجني عليها يدين داخل الغرفة